عادة ما يبكون عند الرحيل، لكنها كانت تختلف. كانت تبتسم ابتسامة توحي بعدم اللامبالاة، حتى وإن اندلعت نيران الألم بداخلها، لكنها دائما تشعرهم أنها لا تكترث، وتكتفي بتلك الابتسامة التي ترسمها على شفتيها. كانت تلك الابتسامة أشبه بابتسامة مؤمن فاضت روحه إلى بارئه، فعرف أن هذه الدنيا التي كان يتمسك بها لا تساوي شيئا أمام ما كشف له من النعيم الذي ينتظره. فكانت لا تتمسك بمن أراد الرحيل ومن أفلت يدها في منتصف الطريق، فلم تكن تقبض براحتيها على أيديهم تتوسل بقاءهم. كانت تفتح لهم الباب وتودعهم بهذه الابتسامة. لا تعرف كلمة عتاب في قاموسها، تحب أن ترى الانفعالات والردود البشرية والاختلافات والحجج الواهية وكأنها تتابع مسلسلها المفضل، وتكاد أن تقف وتصفق لهم من شدة التمثيل الاحترافي، ثم تبتسم وتلوح لهم بيدها أن قد حان الرحيل.